بريء مما يفعلون وبريء مما يفعل محمد الشياع، وأدين واستنكر هذا العمل اللي أنا أعتقده وصمة عار في جبين العراقيين السياسيين والحاكمين بالأساس، وصمة عار في جبينهم هذا اللي صار. يعني ذاك اليوم ما جفت دماء الشباب بالجرف، ذاك اليوم ثرمهم ثرم، عمليات الانبار حشد والمستشفى مال الحشد ذاك اليوم قتلهم. هاي غزة هسه اللي يباع غزة، والصواريخ اللي جاي يعطيها هو، وال F 52 اللي جاي يعطيها هو، وال F 15 اللي هو جاي يعني ما يجوز ترامب ما تحدث بالحقيقة. ليش ما نكر محمد الشياع؟ ليش اكد اليوم؟ اكد، هو ما اكد، هو برر بان لازم يكون عندنا علاقة جيدة بالامريكان حتى نمشي امورنا. انا قايل له يحاربهم، قايل له يشيل سيف ويهد عليهم، ما قايل لي هيك. بس خلي لك حد ادنى من الكرامة. انت كاتل ولدنا، عم هسه بالعشاير، هو مو قاوم عشائريه، مو قاوم، كا هاي يصير وهاي ما تصير، كا بس على اضعف منك على شابندار.